قبل ما تكمل الفيديو اسمع السؤالين اللي انا هسألهم لك دلوقتي، ومحتاج منك اجابة في الكومنتات لو انت القناة بتاعتك مفعل عليها الربح. السؤال الاولاني: هل لاحظت ارتفاع في الار بي ام او الارباح بتاعتك خلال الفترة الاخيرة؟ السؤال الثاني: هل لاحظت ظهور الاعلانات الاجنبية على قناتك خلال الفترة الاخيرة، او بمعنى اصح حد كان مشغل الفيديوهات بتاعتك ولاحظ ظهور اعلانات اجنبية على القناة بتاعتك ولا لا؟ انزل اكتب لي دلوقتي تحت في الكومنتات وانا مستنيك، وتعالى عشان نفهم الدنيا فيها ايه. طيب جاوبت دلوقتي تحت في الكومنتات، تعالى بقى وانا اقول لك الدنيا فيها ايه. لان حرفيا منشئين المحتوى او اغلبيه منشئين المحتوى اللي قناتهم مفعل عليها الربح هيبدا ان هو يلاحظ زياده في الارباح بتاعته خلال الفتره اللي جايه، وهيلاحظ ارتفاع كبير جدا في الار بي ام بتاع قناته خلال الفتره اللي جايه، مما يؤدي الى زياده في الارباح. ايه الموضوع ده؟ انا بكل بساطه انا عملت احصائيه بسيطه كده، او بمعنى اصح عملت مقارنه بسيطه ما بين الار بي ام بتاعي خلال الشهور اللي فاتت وما بين الار بي ام بتاعي خلال الشهرين الاخرانيين، وكمان خلال اخر 7 ايام. تعالى كده مع بعضينا لو جينا بصينا هنا الار بي ام اخر 28 يوم، انا كده هنا دخلت على الجزء بتاع الاحصائيات، ومن الاحصائيات جيت على الايرادات، وجيت هنا على الاداء بتاع المحتوى. جيت هنا لو بصيت على الارباح لكل 1000 مشاهده دولار و11 سنت. ده امتى؟ اخر 28 يوم. الحاجه اللي بعد كده لو جينا دخلنا هنا اخر 7 ايام من يوم 31/8 لغايه يوم 6/9، الارباح لكل 1000 مشاهده دولار و44 سنت. الحاجه اللي بعدها لو جينا هنا دخلنا على احصائيات شهر يوليو من يوم 1/7 ليوم 31/7، هنلاقي ان الار بي ام هنا الارباح لكل 1000 مشاهده 82 سنت، وده طبعا قليل جدا مقارنه باخر 7 ايام ومقارنه باخر 28 يوم. لو جينا هنا على الاحصائيه الاخيره اللي هي كانت برضو من يوم 1/5 ليوم 31/5 اللي هو شهر مايو، الارباح لكل 1000 مشاهده كانت 83 سنت. طيب لو انت بس مش فاهم يعني ايه الار بي ام، الار بي ام ده بكل بساطه هو الارباح بتاعتك اللي بيديها لك اليوتيوب على كل 1000 مشاهده. يعني انت بمعنى اصح انت بتبص هنا على الار بي ام بتاعك، بتعرف انت كل 1000 مشاهده انت هتاخد عليها كام دولار. هو ده اختصار شديد جدا للار بي ام. والار بي ام ده كل ما هو كان مرتفع كل ما انت هتلاحظ زياده في ارباحك. يعني انت عندك الار بي ام مثلا لو كان 82 او 83 غير لما يكون مثلا 1 و44 غير لما يكون مثلا 1 و11. يعني بكل بساطه انت عندك هنا الار بي ام لما يكون 1 و11 يعني انت بتاخد مثلا على ال1000 مشاهده بتاخد دولار و11 سنت. الار بي ام لما يكون 1 و44 برضو انت بتاخد على كل 1000 مشاهده دولار و44. لما يكون 82 انت بتاخد على كل 1000 مشاهده 82. وعلى حسب برضو احصائياتك وعلى حسب احصائيات قناتك وعلى حسب المحتوى بتاعك بيختلف الار بي ام من قناه لاخرى او من قناه للثانيه. يعني مش شرط انا الار بي ام عندي يكون زي الار بي ام عندك، ومش شرط الار بي ام عندك يكون زي الار بي ام عندي، ومش شرط الار بي ام بتاعنا احنا الاثنين يكون زي قنوات غيرنا. كل قناه على حسب المحتوى بتاعها، وكل قناه على حسب الاحصائيات بتاعتها وعدد المشاهدات اللي داخله على القناه. طيب ايه عوامل زياده الار بي ام؟ يعني الار بي ام ايه العوامل اللي بتخليه ان هي تزيد؟ عشان بس انت تبقى فاهم الموضوع، وانا هعرفك برضو خلال الفيديو ليه منشئ المحتوى خلال الفتره دي وخلال الفتره اللي جايه هتبدا ان الارباح بتاعته ترتفع. الحاجه الاولانيه اللي بتؤدي الى زياده الار بي ام ان ممكن مثلا حد يكون دعمك بسوبر ثانكس او سوبر ستيكرز، او بمعنى اصح حد عمل لك انتساب في القناه. كل ده بيؤدي الى زياده في عدد الار بي ام او في الرقم بتاع الار بي ام. الحاجه الثانيه وهي مرات ظهور الاعلان على قناتك. حسب مرات ظهور الاعلان على قناتك بيبدا برضه ان الار بي ام عندك يرتفع. يعني بمعنى اصح انت مرات ظهور الاعلان عندك لما تكون 1000 مره ظهور غير لما تكون 2000 مره ظهور غير لما تكون 3000 مره ظهور غير لما تكون 20000 مره ظهور. يعني حسب عدد مرات ظهور الاعلان على قناتك بيبدا يتحدد على اساسه ارتفاع الار بي ام. لو انت عندك انخفاض في عدد مرات ظهور الاعلان فبالتالي انت هتلاقي عندك انخفاض في الار بي ام. هي حاجه مترتبه على حاجه. الحاجه اللي بعد كده اللي بتؤدي الى ارتفاع الار بي ام عندك نوع الاعلان اللي ظاهر عندك على القناه. يعني بكل بساطه الاعلان اللي ظاهر عندك ده ملته ايه؟ يعني الاعلان اللي ظاهر عندك ده اعلان مصري ولا الاعلان اللي ظاهر عندك ده اعلان اجنبي؟ بيفرق يا عم هشام. طبعا بيفرق الاعلان المصري ما بين الاعلان الاجنبي، وبيفرق كمان ان المعلن بيدفع كام لكل 1000 مره ظهور الاعلان بتاعه. فهي برضو عوامل كلها مترتبه على بعضها. الحاجه اللي بعد كده اللي ممكن برضو تؤدي الى زياده الار بي ام عندك وهي الكلمه المفتاحيه اللي انت مستهدفها في المحتوى بتاعك. يعني مثلا انا المحتوى بتاعي الربح من اليوتيوب، ومستهدف كلمه الربح من اليوتيوب دي في كل الفيديوهات مثلا بتاعتي. في معلنين لما بيجوا بيعملوا الاعلان بتاعهم بيستهدفوا كلمه الربح من اليوتيوب دي، فعلى حسب قوه الكلمه المفتاحيه بتعلي مشاهداتك وكمان بتعلي الار بي ام لو المعلن مستهدف نفس الكلمه
دي. طيب ايه اللي حاصل خلال الفتره الاخيره بيؤدي الى ارتفاع الار بي ام؟ وده اللي احنا اتكلمنا بقى عليه قبل كده، وهو الحدث اللي حصل خلال الشهر اللي فات، وهو دخول كريستيانو رونالدو منصه يوتيوب. منصه يوتيوب خلال الفتره الاخيره شهدت حدث دخول كريستيانو رونالدو او انشاء كريستيانو رونالدو لقناه على اليوتيوب، وقدر ان هو يحصل على ملايين المشتركين، وقدر ان هو يحصل على ملايين المشاهدات. وده كان حدث حرفيا فرق كتير جدا مع اليوتيوب، وهيفرق كمان خلال الفتره دي والفتره اللي جايه في المعلنين، لان دخول كريستيانو رونالدو هيرجع المعلنين تاني لليوتيوب. يعني بمعنى اصح المعلنين اللي كانت سابت يوتيوب اصلا، دخول كريستيانو رونالدو هيبدا ان هو يرجعهم تاني لمنصه يوتيوب. وكمان مش كده وبس، ده هيبقى في ثقه شديده جدا عند المعلن ان هو يرجع لليوتيوب بقلب جامد، لان دخول كريستيانو رونالدو هيضخ عدد كبير جدا من المعلنين. وكمان دخول كريستيانو رونالدو هيبدا ان هو غير ان هو يضخ عدد كبير جدا من المعلنين، لا ده مش كده وبس، ده هيضخ عدد كمان من ظهور الاعلانات الاجنبيه على قنوات منشئين المحتوى، مما يؤدي الى ارتفاع الار بي ام ويؤدي الى ارتفاع في الارباح بتاعه منشئ المحتوى. فالفيديو اللي انا كنت عامله قبل كده اللي هو بتاع دخول كريستيانو رونالدو الى منصه يوتيوب، حرفيا انا كنت بتكلم فيه ان دخول الشخص ده هيبدا ان هو يفرق مع منصه يوتيوب بشكل جامد جدا، هيبدا ان هو يفرق مع المعلنين اللي بتعمل اعلانات على منصه يوتيوب بشكل كبير جدا. وكل ده هيفرق مع منشئ المحتوى، اولا لان المشاهد هيبقى موجود على منصه يوتيوب بشكل كبير جدا، دي الحاجه رقم واحد. الحاجه رقم اتنين، هيفرق في وجود المعلنين ان في عدد كبير جدا من الاعلانات هتبدا تظهر على اليوتيوب خلال الفتره اللي جايه، ومش اعلانات مصريه بس، لا اعلانات اجنبيه اللي هي بمعنى اصح بتبقى تكلفتها بتبقى عاليه، فهتعود على منشئ المحتوى بالايجاب، مش هتعود على منشئ المحتوى بالسلب اطلاقا، لا هتعود على منشئ المحتوى بالايجاب، لان ده هيؤدي الى ارتفاع الارباح في خلال الفتره اللي جايه وخلال الفتره كمان اللي احنا فيها دي. وانا واحد من الناس وبعض منشئين المحتوى بداوا فعلا ان هم يلاحظوا ارتفاع في الار بي ام بشكل كبير خلال الايام الماضيه. يعني انا في اخر 7 ايام 1.44 وفي اخر 28 يوم 1.11 مقارنه بقبل كده او بقبل دخول قناه كريستيانو رونالدو، ان الار بي ام عندي يوم ما كان بيرتفع قوي كان بيبقى 82 او 83، ما كنتش بوصل لازيد من كده. فانا النهارده من خلال الفيديو ده انا جاي ببشرك ان انت هتلاحظ فرق كبير جدا في الارباح خلال الفتره اللي جايه. بس خليني اقول لك على حاجه، انت عشان برضو تلاحظ فرق في الار بي ام، انت ما ينفعش ان انت لا مؤاخذه تكون قاعد حاطط رجل على رجل وعايز ان انت يجي لك مشاهدات وعايز ان انت يجي لك ارتفاع في الار بي ام. حاول ان انت تكثف انشاء محتوى خلال الفتره اللي جايه عشان تلاحظ بالفرق اللي انا بقول لك عليه ده، لان انت معلش الار بي ام مش هيرتفع عندك وانت قاعد نايم في سريرك، الموضوع ده مش هيحصل اطلاقا. فحاول ان انت تهتم بقناتك، حاول ان انت تهتم بانشاء المحتوى، حاول ان انت تكثف انشاء محتوى خلال الفتره اللي جايه، وانا اوعدك ان انت هتلاحظ فعلا الفرق. فهو ده الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا ابشر بيه منشئ المحتوى ان هو هيلاحظ فرق كبير جدا في الارباح بتاعته خلال الفتره اللي جايه، بس لازم ان هو يكون مستمر على انشاء المحتوى. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايب، واي لينك التواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي، سلام.